السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اذا خوتي في هذا الفيديو غنبارطاجي معكم لا ليتر دو موتيفاسيون ولا طلب العمل اللي طلبتوه مني بزاف. قريت التعاليق بزاف ديال الاخوان والاخوات اللي بغاو لا ليتر دو موتيفاسيون موديل اللي غنبارطاجي معكم الان مباشره. غادي نخلي لكم ايضا في صندوق الوصف الرابط اللي يمكن لكم تيليشارجيو وغتمشيو فقط للسيبر، تحملوه على الهاتف وسيروا السيبر وديروا ليه موديفيكاسيون. داكشي اللي غنوريكم الان شنو غتموديو فيه وغادي ديروا ليه تامبريميوه مباشره من خلال يعني السيبر. واللي عنده لامبريمونت يقدر يامبريمي ديك الساعه. فهاد لا ليتر دو موتيفاسيون مزيانه الاخوان، جيده وجيده 100%. غادي يمكن لكم تدفعوها للمشغلين مع السي في، وان شاء الله غادي تكون مزيانه وغادي تيسر لكم الامور. اذا على بركه الله نمشيو للاستماره. اذا اخواني اخواتي الاعزاء، كما كتشوفوا هذه هي الاستماره ولا طلب العمل، او لا ليتر، عفوا ماشي الاستماره، طلب العمل ولا لا ليتر دو موتيفاسيون. دونك هذه هي الورقه، كتكون في نصف صفحه واحده كنكتبوا فيها جميع المعلومات اللي غنشوفوا الان. دونك هادشي كلشي عامر الاخوان، نتوما غادي تزيدوا فقط المعلومات ديالكم اللي غنوريكم اولا غنوضح لكم. دونك هنا في هذا المكان، في هذا المكان الاول كريي نو اي برينو ايسي. دونك هنا غادي نحيدوا هاد الجمله وغنكتبوا الاسم والكنيه. دونك غنحيدوا هادي وغنكتبوا الاسم والكنيه في هاد المكان. مزيان. دونك هادي راه بالفورما وورد، يعني يمكن لكم تموديفيوها من خلال الحاسوب. اللي عنده الحاسوب في الدار يقدر يموديفيها، اللي ما عندوش يمشي للسيبر وغادي يقدر يموديفيها، ولا مول السيبر يتكلف لك ويامبريميها ديك الساعه. دونك هنا قلنا غادي نكتبوا نو برينو الاسم والكنيه في هذا المكان. هنا غادي نكتبوا رقم الهاتف في هذا المكان. هنا غنكتبوا لادريس ايميل، وهنا غنكتبوا شحال عندنا ديال الاكسبيريونس. الا كانت عندي الاكسبيريونس في العمل 5 سنين غادي نكتب 5 سنين، كانت عندي 6 سنين غندير 6 سنين، كانت عامين غندير عامين، عام غندير عام. دونك غادي ديروا داكشي اللي عندكم في السيفي، يعني المده ولا التجربه ديالكم في ميدان العمل. دونك هذه واضحه، هذه الفقره حنا وضحناها. كنكتبوا الاسم والكنيه، رقم الهاتف، لادريس ايميل، وشحال عندي ديال الاكسبيريونس. اذا هذه واضحه. غادي نمشيو نهبطو شويه لتحت. هنايا غادي نخليو هاد لوبجي، غنخليو هاد اوبجي ليتر دو موتيفاسيون، غنخليوها مكتوبه ما غنمسحوهاش. غادي نهبطو شويه لتحت. دونك هنا غادي نقرا لكم نوضح لكم الامور. مدام مسيو، جو مي بريزونت. شكون انا؟ دونك هنا غادي نكتب الاسم، غنكتب نو برينو. دونك غادي نكتب الاسم ديالي والكنيه في هذا المكان، في هذا السطر. غنكتب السن ديالي هنا. دونك غنحاول نوضح لكم غنكتب الاسم ديالي والكنيه هنا، وهنا غنكتب السن ديالي. بحال مثلا عندي 30 عام غندير 30 سنه، 30 طون. 25 غندير 25 دونك غادي نكتبوا الاسم ونكتبوا قدامها السن. ابخي بلوس، ابخي بلوس دو، ولا ابخي بلو دو، هذيك المده ديال الاكسبيريونس اللي كتبنا هنا. بحال مثلا كتبت هنايا عامين ديال التجربه اولا في ميدان العمل، غادي نكتبها هنا ابخي بلوس دو 2 ans، بلوس دو 2 ans. دونك هذيك 2 ans ولا عامين غنكتبها في هذا المكان. حتى يعني داكشي اللي كتبت الفوق غنكتبو في هذا المكان. ابخي بلوس دو 2 ans ديكسبيريونس، يعني اكثر من عامين ديال التجربه في العمل. اون فونكسيون دو، هنا غنكتب الميدان العمل. الا كنت شيفور غنكتب اون فونكسيون دو شوفور، اون فونكسيون دو كونطابل، اون فونكسيون دو فام دو ميناج، عاملة نظافة، اولا ريسبسيونيست، ولا انستيتوتريس يعني مدرسة، اولا مدرس. المهم الاكسبيريونس ديالكم كتكتبوه في هذا المكان.
دونك انا حددت لكم بالسهم باش يكون كلشي واضح. Je suis en recherche active d'une nouvelle opportunité professionnelle. حاليا كنقلب على فرصة عمل جديدة. Dynamique et ponctuelle. Motivé et intéressé par le fait de rejoindre vos équipes. Donc أنا زعما ponctuel، مضبوط في الوقت ديالي، وديناميك يعني معقول، كنخدم مزيان. عندي رغبة في أول حس ديال العمل، بغيت نخدم، المهم بغيت نخدم، وأنا مهتم أنني نخدم مع الشركة ديالكم. Je pense répondre aux critères exigés au sein de votre entreprise. يعني غادي نجاوب، يعني غادي يكون نجاوب الطلب اللي كطلبوه، يعني داكشي اللي كطلبوه في العامل اللي بغيتو يخدم معكم. داكشي اللي طلبتو انا راه فيه داكشي اللي كريتير، داكشي اللي طلبتو راه غيكون فيه ان شاء الله باش نخدم معكم في الشركة. بحال كتقول لهم انني غنعجبكم في الخدمة. Pendant ces années d'expérience، هاد الوقت ديال العمل اللي خدمتهم، j'ai acquis les qualités nécessaires pour un poste de، يعني خديت تجربة كافية باش انني نتوظف في داك لو بوست اللي ذكرناه في هذا المكان، يعني اللي كتبنا مثال شيفور بوست دو شوفور، نفس الوظيفة غتكتبها في هذا المكان، ولا غتكتبها اختي في هذا المكان. و فوتر سوسيتي، في الشركة ديالكم، يعني هاد التجربة اللي عندي في هذا الميدان ديال العمل، خديت ليكسبيريونس في المجال ديال مثلا السياقة باش انني نخدم مع الشركة ديالكم، اورغانيزم انتربريز. Espérons que cette candidature retient votre attention. كنتمنى ان هذا الطلب يثير الانتباه ديالكم. Je me tiens à votre entière disposition afin de vous démontrer mes motivations. كنتمنى انني ان هذا الطلب ديالي يثير الانتباه ديالكم، وانا مستعد باش انني نوريكم لي موتيفاسيون، يعني يعني كيفاش غنقول لكم، انني كفء بهذا البوست هذا، نوريكم الخبرة ديالي et mes perspectives d'avenir au cours d'un entretien d'embauche. نتمنى انكم تعيطوا ليا باش ندير واحد لونتروتيان، وان شاء الله غادي نجاوب الطلب ديالكم اللي نتوما طالبينه في السيد او السيده اللي بغيتو تخدم معكم. dans l'attente d'une réponse favorable de votre part، كنتسنى يعني بما انكم تعيطوا ليا. veuillez agréer madame monsieur l'expression de mes salutations destinées. دونك سلامي الحار لكم، كنتسنى انكم تعيطوا ليا، كنسلم عليكم. دونك سلامي الحار لكم سيدي سيداتي. وهنا كنكتبوا سيني باغ، كنخليو هاد سيني باغ وكنديروا لا سينياتور ديالنا كنسنيوها، اولا كنكتبوا الاسم والكنيه قدام في هاد المكان هنايا، هادي كتسمى لا سينياتور ديالنا. دونك هذا هو الطلب الاخوان والاخوات. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش الطلب، دونك شرحت لكم شنو هو كيتسمى طلب ديال العمل او لا ليتر دو موتيفاسيون، شرحتها لكم بالتفصيل باش يكون كلشي مفهوم ان شاء الله. دونك كما قلت لكم غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف اسفل الفيديو، وغنخلي لكم ايضا في واحد المنشور في الكوميونيتي، اللي ما دخل الكوميونيتي يلقاه، ولا اللي دخل صندوق الوصف غادي يلقاه. وكما قلت لكم موديفيو، حطوا المعلومات ديالكم وامبريمي واحد الورقه اللي تكون نقيه وحطوها جوانيوها مع السي في. وبالنسبه للسي في الاخوان، حتى هو غادي نحط لكم واحد الموديل ان شاء الله فيديو قادم، ونشرح لكم كيفاش انكم تصايبوا سي في بروفيسيونيل 100% بروفيسيونيل 100%، باش ان شاء الله يتقبل. لان اغلبيتكم الاخوان واخوات، اغلبيه الناس فيكم ما كيعيطوش لهم الشركات، لانه كيكونوا مشاكل في السيفيات، كيكون غلط في السي في، ولا كيكون السي في ماشي هو هذاك. فالمشغلين كيركزوا على السي في وكيركزوا على لا ليتر دو موتيفاسيون، ما خصش يكونوا اخطاء، ما خصش يكون شي حاجه مزاكله، شي حاجه ماشي هذيك.
دونك غادي نحط لكم حطيت لكم موديل ديال لا لتر، وغنحط لكم ان شاء الله موديل ديال السي في ولا السيره الذاتيه. اذا خوتي نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وسمحوا لي على الاطاله، وما تنساوش خوتي تدعمونا، بارطاجيو الفيديو وديروا لايك واشتركوا في قناتي الا مازال مشتركتوش. نلقاو في فيديو قادم، امسيه سعيده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.